أعزائنا المشاهدين، يتجدد اللقاء في حلقة جديدة من برنامجكم صوت الحق، ومعانا النهاردة الضيفة الأستاذة المحامية سهيلة الهندي، بنرحب بيها. أهلا وسهلا بحضرتك. هنتكلم النهاردة عن القانون. كتير مننا بيسأل يعني إيه القانون؟ القانون بشكل عام هو مجموعة من القواعد بتنظم علاقة الفرد بالمجتمع. تمام، يعني السلطة التشريعية بتضع القوانين لتنظيم علاقة الفرد بالمجتمع. طبعا من غير القانون المجتمع مش هيبقى غابة، القوي هياكل الضعيف. القوانين أهم حاجة في المجتمع عامة هي القوانين. تمام. طب حابين نعرف من حضرتك إيه هي أهمية القانون للمواطن؟ طبعا القانون ده طبعا القانون بيحقق الامن والامان والاستقرار في المجتمع، الهدوء. طبعا كل مواطن بيبقى ليه واجبات وليه حقوق نحو القانون اللي هو في البلد اللي هو عايش فيها. لازم طبعا قوانين البلد تتطبق بالطريقه السليمه علشان نقدر ان احنا نحقق الاستقرار على الاقل في البلد يعني. طيب، في مصادر معينة يقدر يعتمد عليها المواطن للحصول على المواد القانونية؟ طبعا في مكاتب المحامين. طبعا في ممكن لو في التلفزيون مثلا ممكن يتعمل فقرة كل اسبوع بيجيبوا مثلا محامي او حاجة ان هو يتكلم عن تخصصه في المحاماة. طبعا كل ده مصادر للمواطن. المواطن مش هيجيب موسوعات او مش هيجيب مراجع ان هو يقعد يقرا فيها في البيت. طبعا هو عايز حاجات سهلة، فبالتالي ممكن عن طريق الانترنت، عن طريق مكاتب المحامين. كل الحاجات دي بتسهل على المواطن. نقدر نقول ان دي مصدر موثوق للمواطن؟ أكيد طبعا بس عن طريق الانترنت لازم يكون بيبقى في مثلا حاجات كده للمحامين اللي هي استشير او الاستشارات دي بتبقى محامين متخصصه في المجالات، في كل المجالات، فبالتالي ممكن يدخل مثلا يكلم اي محامي وهو هيفيده. نصيحة من حضرتك للمواطن، ازاي يقدر ان هو القانون نوعيه ونقول له القانون حاجة مهمة في حياته؟ طبعا القانون حاجة مهمة في حياته، ان هو بينظم علاقته بمجتمعه. فمن غير قانونه هيبقى فيه فوضى، هينتشر الفوضى. فلازم كل مواطن يبقى مثلا اللي هو قادر ان هو يحافظ على بلده. تمام، اللي هو ما يخربهوش، ما ينتشرش الفوضى، لا يبقى يعرف قوانين بلده ايه، وان هو يبقى جدير ان هو يشوف القوانين بتاعته ايه. تمام. في نهاية اللقاء بتجدد بالشكر للأستاذة المحامية سهيلة الهندي، بشكر حضرتك، وبنشوفكم إن شاء الله في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.